يا هلا والله، شلونكم شباب؟ طبعا اليوم اني راح اشرح لكم على حالتي اللي انا بيها هسه حاليا. طبعا بالبداية كانت عندنا بزونه مربينها، بس هاي البزونه وحشيه. الساعة ب3 بالليل تقريبا قاعد هنا انا اقلب بالجهاز مالتي، فجاة هي صارت فوق الچرباية. انا مندمج بالتليفون اقلب، باوعت عليها نفخت بوجهي، بس من نفخت خذتنا غيبوبة 5 ثواني الى 6 ثواني، شلون الصدمة. فخذوني المستشفى وخذوني موسى بن جعفر، زوروني. بس بوقتها بنفسيتي هذا اليوم اشوف يعني ناس غير ناس، وضعيتي متخربطه. فالحمد لله والشكر رجعت وحسنت حالتي. بس اخذوني للمستشفى سووا لي رنين، طلع عنده عصب ضارب وجلطه من الصدمة طابة وطالع بيه. وهذا الرنين رحت سويته، هاي التحاليل مالتي، هاي التحاليل، وهذا الرنين. هذا شوف، هذا الرنين. فأنا ظليت بس افتح بثوث، ما وضحت لكم، فهسه وضحت لكم اخوان الاطل.